السلام عليكم إخواني أخواتي، معكم بدر نيور. في هذه الحلقة إن شاء الله فهناك بيج نيوز، وخصوصا من نانسي بيلوسي حول مقترح ليلة البارحة والذي قيمته 908 مليار دولار. وكذلك سوف نرى ماذا قاله ميتش ماكونيل من جهة الجمهوريين حول هذا المقترح. لماذا قلت بيج نيوز؟ لأن منذ 4 شهور وأنا أواكب أخبار الدفعة الثانية، ولم أسمع ولم أرى نانسي بيلوسي تتكلم بهذه اللهجة، فهناك تغيير في لهجتها بشكل كبير. قبل ما نبدأ نبغي نرحب بجميع الإخوان والأخوات المتتبعين والمشتركين في قناتي، وتنقول لكم شكرا على التعاليق ديالكم وعلى الجهاد ديالكم، ولا تنسوا اللايك لهذا الفيديو حتى يستفيد عدد كبير من الأشخاص. وشكرا، وخليكم مع التفاصيل. فإخواني أخواتي، قبل الدخول في الموضوع للتذكير فقط، لنتطرق بتفاصيل ماذا يوجد في قيمة 908 مليار دولار. توجد هناك 160 مليار دولار خاصة بمساعدة الولايات والحكومات. فهذه المساعدة، قلت ليلة البارحة وتطرقت إلى في فيديو البارحة على أن هذه الأموال مساعدة الولايات فهي بإمكان فإذا كان هناك أي اتفاق فهذه الأموال حصة منها سوف تذهب إلى مساعدة إعانات البطالة. لاحظنا أن بعض الولايات انتهت بها، قاموا بوقف تمديد لإعانات البطالة، وولايات أخرى فهي على مقربة الانتهاء، وبالتالي فهذه الأموال كما قلت حصة منها بإمكانها أن تكون في إعانة البطالة. الشيء الآخر الذي تطرقت إليه، وأنا أتطرق هنا فقط إلى النقط الأساسية التي تهمنا وتهم المشتركين في القناة. فهناك 25 مليار دولار خاصة بالرنت أسيستنس، فهذه كذلك قيمة مهمة جاءت في المقترح 908 مليار دولار. فهذه مساعدات جيدة بالنسبة للإخوان. مثلا إذا كان هناك أي اتفاق، وإذا سوف نرى ماذا سوف يحصل سوف نرى ماذا جاء اليوم في هذا المقترح، وبالتالي فهذه كذلك قيمة مهمة. هناك 180 مليار دولار خاصة Additional Unemployment Insurance، بمساعدة Unemployment، إعانات البطالة. فتكلمت ليلة البارحة كذلك أشرت إلى هذه القيمة، ف300 دولار فهي تمديد لل 600 دولار، إضافة إلى بالنسبة للإخوان الذين يحصلون على إعانات البطالة Non-Employment Insurance، إعانات البطالة من الولايات. ف300 دولار جاءت في المقترح، فهي بشكل إضافي إلى غاية مارس كما تلاحظون، week through March، وبالتالي ف4 أشهر فهم يريدون بتمديد إعانات البطالة بقيمة 300 دولار بمدة 4 أشهر، من ابتداء من ديسمبر إلى غاية مارس. وهذه قيمة مهمة وسوف تساعد، قلت كذلك، عدد كبير من الأشخاص. والآن إخواني أخواتي سوف نتطرق ماذا قال شومر وبيلوسي. كما تلاحظون بيلوسي and شومر joint statement. بالنسبة للإخوان الذين لا يعرفون شومر، فهو رئيس الأقلية في مجلس الشيوخ. لنرى الآن ماذا جاء في الفقرة الأولى. فالفقرة الأولى قالت: سوف أحاول تلخيص ما جاء في الفقرة الأولى حتى نصل إلى المهم. فهذا المقال فهو مقال يعني صغير، لا توجد هناك مجموعة من المعلومات، وبالتالي سوف أقوم باختصاره. قالت على أن في الفقرة الأولى على أن الأمريكيين يعيشون أصعب مراحل حياتهم بسبب هذا الوباء. وقالت على أن الولايات المتحدة الأمريكية تعرف 100 مليون، توجد هناك 100 مليون إصابة جديدة خلال كل أسبوع، منها 20% من هؤلاء المصابين فهم يوجدون بالمستشفيات، والعدد الإجمالي للموتى داخل هذا البلاد قالت على أنه وصل كما تلاحظون 270 ألف روح كما أشارت سو، وحالة وفاة. نتمنى من الله أن ينجينا جميعا. هي لم تقل هذا، أنا فقط قلته. نتمنى من الله أن ينجينا جميعا من هذا الوباء. في الفقرة الأخرى، لنرى ماذا جاء في الفقرة الثانية. في الفقرة الثانية قالت على أن مجموعة من العائلات فهم الآن يعانون فهم يفكرون بفقدان ذويهم
بسبب هذا المرض. وقالت إذا لم يكن ثم جاء هناك معلومة مهمة ومهمة جدا. هنا economists are warning the US economy. فالخبراء الاقتصاديين، تكلمت على هذا في فيديوهات سابقة، على أنهم يحذرون على أن إذا لم يكن هناك أي شيء خلال الربع الأول من هذه السنة، إذا لم تكن هناك أي مساعدة، لم يكن هناك أي ستيمولس، فهذا سوف يكون كارثي على البلاد. وقد نرى نفس الشيء الذي حصل في 2008. أنا لم أكن موجودا في هذه البلاد 2008، ولكن قرأت عليها، فالجميع يعلم، فالإخوان الذين كانوا ب 2008 في أمريكا فيعرفون ماذا حصل في سنة 2008، فهم يريدون تفادي نفس الشيء الذي حصل. والآن إخواني أخواتي سوف نتكلم على الأهم الذي جاء في هذا المقال. قالت على أن مقترح البارحة الذي قيمته 908 مليار دولار من طرف أعضاء، لم تشير إلى 908 مليار دولار، ولكن هذا هو ما تشير إليه، من طرف أعضاء البرلمان، فهو مقترح جيد. وقالت كذلك يجب استعماله الآن لأن الشعب في حاجة ماسة إلى الأموال الآن. وقالت على أنه يحتاج إلى تعويضات، إلى بعض التعويضات. وهنا يمكن القول على أن هنا تشير إلى شيكات التحفيز، لأن جميع مقترحات نانسي بيلوسي، سواء 2.2 تريليون أو 2.4 تريليون دولار، فكلها كانت توجد بها شيكات التحفيز. وهذا المقترح 908 مليار دولار لا يوجد به شيكات التحفيز، ولهذا فهي تشير إلى هذا التعويضات. فنانسي بيلوسي وستيفن منوشن فهم يشجعون شيكات التحفيز بقوة، وكذلك الرئيس. وقالت يجب التعاون من خلال المفاوضات. والآن قالت على أنه يجب أن تكون هناك مفاوضات حول هذا المقترح. فقد تابعت نانسي بيلوسي منذ 3 شهور بخصوص الستيمولس أو بخصوص شيكات التحفيز أو أخبار الدفعة الثانية، ولم أراها تتكلم بهذه الطريقة. فهذه أول مرة نانسي بيلوسي كما قلت تتكلم بهذه الطريقة وتغير من لهجتها. نتمنى الخير إن شاء الله. إخواني أخواتي سوف نرى من جهة الجمهوريين على لسان أو ماذا قاله ميتش ماكونيل. فمباشرة كما تلاحظون rejected. فالمقترح الأعضاء ليلة البارحة، فميتش ماكونيل فهو ليس موافقا على هذا المقترح، وبالتالي فهو لنرى ماذا يريد ميتش ماكونيل. فهو يريد كما تلاحظون ماكونيل said he does hope to pass a targeted relief bill. فهو هنا أو في بعض الأحيان يسمونه بالسكيني بيل. فهو هنا يتكلم على 500 مليار دولار الموجودة في الخزينة العامة. فهو يريد فهذا هو مقترحه هو، وليس مقترح أي شخص آخر. فمقترح ميتش ماكونيل هو 500 مليار دولار. فهو يريد بتمرير هذا. فلا توجد هناك شيكات التحفيز، ولا توجد أموال كافية خاصة بالولايات. توجد هناك أموال بإعانة البطالة، ولكن فالأمر غير كافي. وبالتالي فجهة الجمهوريين وعلى رأسهم ميتش ماكونيل فهو لا يتفق مع هذا المقترح. ولكن دائما كما قلت فنانسي بيلوسي كانت هي العائق في المفاوضات. لاحظنا الآن ميتش ماكونيل، ولكن نانسي بيلوسي قالت على أنها فهي تريد بإدخال بعض التغييرات أو حول هذا المقترح. فهو مقترح جيد. نتمنى الخير إن شاء الله. لنرى ماذا سوف يقع نهاية هذا الأسبوع. فالكل سوف يكون في عطلة خلال 11 من هذا الشهر، وبالتالي فيريدون بتمرير أي شيء، أو لنرى هل سوف يكون هناك أي شيء قبل الكريسماس كما يقولون. وإلى فيديو قادم إن شاء الله. ولا تنسوا اللايك والاشتراك والإعجاب بهذا الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.